يا جماعة اليوم عنا شو عنا مسوس؟ اليوم عنا فعاليات عائلية. فعالية عائلية، نارين وزوجها رامي، هلا صار عنا راميين في العائلة. فرامي نارين ورامي سدرة، فحنطلع لحتى نقضي اليوم هونيك ونحتفل مع بعض ونحتفل بأم السوس. أم السوس ألف مبروك يا رب، صرتي امرأة. عقبالك bro. هلا أنا شوف، أنا ماني مخطوبة. ما في خاتم. صرتي امرأة متزوجة. ما في المهم خاتم. شو بدها العروس من الكازية؟ شو أجيب لها تشرب؟ جاي على بالي كرواسون. بس؟ كرواسون. وشو؟ صرت لبنانية. وشو؟ كرواسون. وشو كرواسون شو؟ كرواسون. okay كرواسون. شو بدك تشربي؟ وبدي اشرب، جيب لي سبرايت. okay يلا حاضر. thank you. okay حرام ام السوس ما بتعرف انه اليوم proposal تبعها والفيلا اللي اخذينها نحن على اساس انه حنحتفل فيها كعائله هي حتكون المكان اللي حيصير فيه ال proposal تبعه. يا حرام هي ما عارفه، بس رايحة معي انه طالعين نقضي اليوم كعائله في مكان ما، يعني staycation، فما عندها اي خبر باي شيء. العائلة هلا كلياتهم بالطريق لهنيك ان شاء الله. وانا وسدرة حنوصل اخر شيء، فانا المسؤول بانه سدرة ما تحس باي شيء. فلحد الان الامور ماشية، ما بتعرف بس طالعين staycation، ما بتعرف في proposal، ما بتعرف في اي شيء الحمد لله. فالمهم خلينا ناخذ عصير وننطلق، الطريق بعيد ساعة ونص. ام السوس، هلا احكي لي عن شعورك بعد ما كتبتي كتابك وصرتي رسميا امرأة متزوجة، يعني احكي لي عن شعورك قبل وبعد. بصير امرأة متزوجة بعد العرس. لا بس هلا انه انت كتبتي كتابك، يعني هلا فعليا رامي زوجك. تمام؟ فشو شعورك هلا؟ يعني احكي لي عن شعورك وقت يوم كتب الكتاب مثلا. يوم كتب الكتاب كان اجمل شعور بالعالم عن جد. وقت لما طلع الشيخ لعندي وعم يقول لي انه هل انت موافقة، فانا قلت له ما كانت لحظة بتخوف انه انت أبداً. يعني حتبلشي أبداً. حياة جديدة، حيصير في تغيير كبير في حياتك، يعني ان شاء الله يعني بيكون كمان تغيير حلو، بس انه ما يعني ما خفتي؟ لا بالعكس، لما انت تكون بتحب الشخص ممكن. انا لاني كثير بحبه، ولما طلع الشيخ لعندي عم يسالني انه هل انت موافقة تتزوجيه، فانا قلت له هيك موافقة، وهيك بطني كلها فراشات cute هيك cute هيك. يعني ما مريتي ب stress يعني. ابدا، يعني قلت موافقة وانا مبسوطة اكثر من ما بتتخيل، يعني ما فيني اشرح قد ايه كنت مبسوطة بس انه انا انه انا I'm ready لحتى اخطي هيك خطوة وابني حياة جديدة وافتح صفحة جديدة نعم. هلا انت الحلو معك انه نارين وشيرين اخذوا هالخطوه قبلك، فهمتي شلون؟ فانت بتعرفي الخطوات. اللي حلو اكثر شيء الخطوات اللي صارت نفسها مع نارين وصارت نفسها مع شيرين. صح. وكمان بس انا بطلبتي وكتب كتابي كان انه stress اقل. إيه اقل. يعني ما بعرف اذا انت شي نهار شفتني هيك عم روح يمين شمال. بس قبل انا امتى شفتك stress؟ ما بعرف اذا شفته بالسنابات اللي صورتها، ما بعرف اذا كان يوم الطلبة ولا كتب الكتاب. عم تحوس بالبيت، عم تروح تنزل تطلع تفوت من اوضة تطلع من اوضة. يوم كتب الكتاب؟ ما بعرف اذا كان يوم كتب الكتاب ولا يوم الطلبة، والله نسيت. فانه كانت عم تفوت وتنزل وتطلع، فشفتها انا stress، يعني من ناحيتي انا شفتها stress. بس لا انا هلا انا اني حكون stress ما بعرف. عندك ليش. 4 اخوه هلا كاتبين كتابهم، يعني انت هلا عندك، يعني انا كثير كثير استفدت من نارين وشيرين وشيرو لدرجة انه ولا كنت متوترة ب1%. هلا ملاحظة انه كلياتنا تزوجنا بهذا البيت، كلياتكم ما عدا الكل تزوج بهذا البيت اللي نحن فيه حاليا. ما انا هلا بدي ارجع مدد العقد لتتزوج انت فيه. والله العظيم مستحيل. يعني هذا البيت فيه ذكريات، صار فيه خليني ذكريات. يعني شيرو تزوج فيه، نارين، سدرة، شيرين، بس بقيت انا. ما بتقولي بتكمل وانا كمان بتزوج بهذا البيت؟ ايه. بتحسي؟ انا المشكلة ماما كانت كثير عم تصير انه نحن ننتقل بالصيف من هذا البيت، بس انا كثير زعلانة لانه لانه كلياتنا انطلبنا وخطبنا وتزوجنا بهذا البيت، فبدي انه بدي هذا البيت يضل لانه فيه كثير ذكريات حلوة. يعني بكل زاوية في ذكرى عن جد. نحن اول ما حتى في ناس مسوينه على ماينكرافت. بعرف، اول ما دخلنا لهذا البيت وما شاء الله يعني وشه كان كثير كثير خير علينا، فانا عن جد كثير حاتضايق اذا طلعنا منه. ما بعرف اذا حتكمل وحل، يعني رح الحق اني اتزوج بهذا البيت قبل ما نطلع منه، الله اعلم يعني ما بعرف، بس لازم 50 50، ما بعرف والله ما بعرف. المهم خليني اوريكم شد بعيد ليش هال zoom هذا بعيد ساعة و23 دقيقة، مستحيل. نارين يعني لو اخذ فيلا بالمريخ حنوصل قبل الساعة و23 دقيقة. خلينا نمشي هلا حسوق، نشوفكم بعد شوي. okay يا جماعة، انا اخر مرة بطلع مع هذا الشخص لانه اخذ يمكن 400 الف طريق غلط. طيب يعني ما يعني فوق ما يعني واحد عم يسوق فيكي صار لي ساعة ونص عم يسوق فيكي اختي، تقولي الله يعطيك العافية، تأثير التعب من الطريق، فالواحد خربط ب exit واحد غلط، مو 40، exit واحد غلط اخذت والله. الطريق الثاني حاخذه كان مسكر فقط، انا شو ذنبي يعني اذا في طريق مسكر؟ ما ذنبي. المهم خلص يعني كم دقيقة بقينا؟ 2 minutes away. ما بعرف شو عم يصير هون بالطرقات، زحمة اليوم، كل الدنيا واقفة. المهم ننبسط اليوم ان شاء الله. يا فعاليات وحركات وبركات. وصلنا يا جماعة. أنا اللي بحبه بهال staycation ات اللي هي نروح عليها، مو برد، لا لما بنطلع بهي ال buggy، شايفين؟ طريق. قلت سألته إذا فيني سوق، قال لي لا. نعم. والهوا طاير طاير يلعب فيها. لا مشان الله مستحيل. Is it far, brother? No. Okay. okay، كل متخبي. نعيما نعيما على قدانك والله أعلم. الله نوع. اخوك دخل الجراج، اجري اجروا. حسيتي علي؟ كبو كبو. حسيتي علي؟ مبروك. I love you. اخوي رامي رامي، ضحكنا عليك كلها. I love you. خليتها ما تحس بولا شيء. والله انك لعيب، والله انك لعيب يا عم بقول وين اخذينا هالفيلا، وين اخذينا؟ لعيب يا صاحبي. قلتي ايه؟ قلتي ايه؟ You yes؟ تعال حط لك هي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، كيف الحال؟ امورك بخير؟ تمام. شو اللحية الحلوة؟ والله والله لا والله والله في كثير ناس انتبهت انه انا غيرت اللحية. سويت جرادي هون. عبالك شيء؟ عبالنا انا وياك يا كبير. شيرين طلبت اصورها. wow والله المصور فنان، اقسم بالله فنان.